السلام عليكم، مساء الخير. اليوم راح أتكلم عن البيتكوين. خصوصا أن الآن تقريبا أتداول عند منطقة مهمة جدا. إن شاء الله راح أضع بعض النقاط المهمة سواء في الهبوط أو في الصعود بإذن الله. احنا عندنا ترند هنا، الترند عند القاع 6000 6400. أيضا لو وضعنا أيضا ترند عند القاع السابق اللي هو 5400 مع ترند 6000 تقريبا متشابهة، ستكون متشابهة في المنطقة هذه، فتعتبر منطقة قوية. تحدثت عن المتوسط السنوي وقلت أنه تقريبا راح يكون مهم جدا عدم كسره. لاحظ هنا متوسط عند 6400 كان فيه هدوء وحذر وما كسر المتوسط، بعدين ارتفع مرة ثانية ورجع مرة ثانية. الآن نتداول عند منطقة أنا أشوفها منطقة حرجة جدا بالنسبة للمتوسط. إقفال اليومي تحتها وتأكيدها بشمعة أخرى اليوم التالي سيكون للهبوط بقية بإذن الله، حتى لو طلع مرة ثانية وارتفع صعد فيكون صعوده قريب وسيهبط بقوة. طيب احنا عندنا الآن هنا ترند سفلي، عندنا ترند هنا المتوقع، السيناريو المتوقع انه راح يكون ارتفاع تقريبا ممكن يصل بشمعة يوم هنا، ولكن اقفال يومي سيكون فوق الترند ونصعد إلى تقريبا أنا قلت في القناة 8800 9000 عفوا 8600 8800 وبعدها نهبط. أتوقع الهبوط هنا راح يكون في كسر، حتى لو استكملنا التذبذب في المثلث سيكون الهبوط المتوقع عند الخطوط الحمراء هذه زوايا الفيبو. لا زلت أتوقع أنه كسر 6000 ممكن يأخذنا 50% تحت عند النقطة هذه 3600. طبعا وقتها إن شاء الله راح نحدث، لكن الخطوط هذه راح تكون مهمة جدا لو احترمها. سنحدث وقتها إن شاء الله. طبعا هي زوايا فيبو مع دعوم سابقة لأرقام قوية. أيضا عندنا الهبوط قد يكون في هذه المناطق. طبعا ممكن نشهد هنا هبوط تذبذب في المناطق هذه وعودة للترند لاختبار الكسر. وبعد الكسر إذا كان ناويين ينزلون إلى النقاط السفلية راح يكون نفس الطريقة في كل مرة، وقد يكون هبوط على طول هنا أو هبوط هنا أو هبوط هنا. طيب إذا بعد الهبوط بعد الهبوط بعد ما نصعد بإذن الله راح يكون عندنا نقطة مهمة جدا، أنا متأكد أن أغلب المحللين ما انتبهوا لها، اللي هي نقطة هنا عند الشمعة هذه. أنا الشمعة هذه تعني لي شيء كثير، عفوا الشمعة هذه لدخول السيولة فيها وخروج السيولة، فكانت شمعة مركزية ستذبذب عندها أتوقع السعر، واختراق راح يكون شيء مهم جدا. يعني بإذن الله نهاية الاختراق، أو ممكن نقول
بعد الصعود إن شاء الله اختراق المنطقة هذه باللون الأخضر قد نواجه فيها تذبذب هنا، اختراقها بإذن الله راح يعطينا بإذن الله إن شاء الله موجة صاعدة حقيقية بإذن الله. طيب إذا صعدنا وين راح تكون الأهداف؟ وأنا أتوقع أنه الصعود راح يكون في مدة أقل من مدة الهبوط التي قضيناها من شهر تقريبا ديسمبر إلى شهر 5 أو شهر 6 حاليا طبعا، لكن ممكن نمتد إلى شهر 6 7 شهر 6 و7 ممكن نمتد إلى شهر 8 وبعدها يبدأ الصعود بإذن الله. الصعود راح يكون لأهداف موجة الولفي ويفز راح تكون بإذن الله لو توقعنا أنه في شهر ممكن ننتهي في شهر 6 هنا أو 7 نقاع، راح يكون عندنا أول هدف بإذن الله. طبعا أنا راح أتكلم عن الأهداف بعد ما نخترق 20 القمة السابقة. راح تكون عندنا إن شاء الله أول هدف اللي هو تقريبا هنا 27، وراح يكون لكل حادث حديث إن شاء الله راح نحدثها بإذن الله. طبعا أتكلم عن الأهداف بعد ما نخترق القمم هذه طبعا كلها راح تكون أهداف. قمة 10000 قمة 11800 وهي تعتبر أقوى رقم. أتوقع اختراقه هو اللي بيعطينا إن شاء الله موجة صاعدة واضحة بإذن الله. طبعا بعدها راح تجي النقاط المهمة أيضا عند 12000 وعندنا تقريبا 15000 و 17000 و20. الهدف اللي قلته 27 أتوقع إن شاء الله بعد اختراق 20000، وأنا أتوقع بحول الله وقوته أن الذهاب لهذه الأرقام راح يكون سريع مخالف للمدة اللي قضيناها في الهبوط بإذن الله. هذا كان كل شيء. أتمنى اللي يشوفون إن شاء الله الفيديو يسوون لايك وسبسكرايب، وإن شاء الله يتابعونا في القناة كريبتومينا 1، وإن شاء الله انتظروني في فيديو قادم بحول الله وقوته.